ما عم يشتغل. لك بقص ايدي اذا مو من البنزين. بقص ايدي اذا من البنزين. جرب لك. ها تعال. لك اعطيه اعطيه. شفت؟ خلصني بقى انت وياه، روحوا ضوجوا بمحل ثاني، العمى شو بقى؟ بدي فهمه لجوزك انه حمار بالموتورات. ما في داعي. سيدي خليني اكون حمار بالموتورات احسن ما اكون حمار بكل شيء. مزبوط. بكل شيء؟ لا بديع، احترم حالك، ها احترم حالك احسن ما اكب عليك بنزين واحرقك. تحرقني؟ بحرقك. احرقني. إيه لك إيه شبك معصب؟ شو قال لك؟ مالك سمع انت شو عم يحكي؟ انت مفكر انه عم بحكي عنك؟ ليش في حدا ثاني غيري؟ انت مو بكل شيء، انت بالموتورات بتفهم. ايوه، تعال هلا جرب لحتى تتاكد انه من البنزين. طيب ماشي، بالاول بتشارط. ايه بشارط، من شو لشو؟ من 1000 ل 1000. لك من لك ال1000، ليش نحن معنا 1000؟ بدبر. لا، إذا ما معك لا تقلي بدبر لا تشارط. ليش أنت معك؟ لكان أنا معي، ومعي بدل 1000 2000، ها حتى شو؟ أخي هي 1000 إلك وهي 1000 إلي، خلينا نحط مع طرف ثالث، بركي إذا ربحت ما أعطيتني. إيه ماشي، بنحطهم مع مرتك. شرف. شرف. تفضل. ها ها. ايش الشرط بالأول؟ الميتور كان عم يقطش، شفيق قال من البنزين. لكان البنزين اللي فيه وسخ، أنا رحت اشتريت له بنزين نظيف على حسابي مشان أقنعه. أنا عم أقول له مو من البنزين، ما عم يقتنع. إيه تنقال قوالك وقواله، جربوا خلصوني بقى، يلا روح. تعال نجرب، بقص إيدي إذا مو من البنزين. جرب جرب. قسع هيك لشوف. بسعك.